السلام عليكم، هلا والله بشباب. طبعا اليوم راجع لكم قسيمة تراكمية اليوم الأحد اللي هو شهر 11 2025 يوم 30 اللي هو يوم الأحد. تمام يا ولد. أول شيء عندنا القسيمة، عندنا 10 أحداث اللي هي الفرص مالتها 8.9 8.900. انت بكيفك شلون ما تحسبها احسبها. طبعا يا ولد هاي القسيمة التراكمية انت بكيفك راح تدخلها وحدك او وياي. تمام، تقدر تدخلها فردي او تقدر تدخلها وياي. طبعا يا ولد اول شيء راح اخليكم رابط التليجرام قناتي، يا قناتي راح اخليها بالتعليقات. تمام، فاول شيء القسيمة التراكمية اللي عندنا، اول شيء عندنا بطولة انجلترا الدوري الممتاز، عندنا المجموع 1.5 اكثر. تمام، بالوقت العادي. وعندك مجموع الضربات الركنية 6.5 وأكثر. تمام، وعندك الشوط الأول مجموع أكثر من 0.5. وعندنا نادي كرة القدم ليفربول وويست هام يونايتد. كذلك عندنا الشوط الثاني فرصة مزدوجة 12. وعندنا هنايا كذلك الدوري البطولي مال انجلترا المميز، همين عندنا المجموع 0.5. وهنا عندنا ضربات ركنية المجموع 6.5. تمام، وعندنا الدوري الألماني أو بطولة ألمانيا، وعندنا فرص مزدوجة اللي هي 12. تمام يا ولد. وعندنا كذلك الدوري الألماني، وعندنا الأخير شيء الشوط الأول المجموع 0.5. طبعا يا ولد ذني كلهن مبدئيا راح انشرهن على قناتي بالتليجرام، وراح انشر لك اول شيء الكود القسيمة التراكمية الكاملة، فانت بكيفك راح تدخلها وحدك او راح تدخلها وياي. تمام، اول شيء اني دخلت بكلهن صراحة. تمام، فعندنا ذني السابقات مال بطولة ايطاليا، الحمد لله عدت على خير. تمام، فاني دخلت هنا، دخلت ب20,000 20,000 20,000 20,000 20,000، كلهن دخلتهن 20,000. تمام، بس اخر اثنين عندنا دخلتهن ب10,000، فانت بكيفك. تمام يا ولد. الفرص عندنا 8، يعني اذا تخلي 10,000 على كل وحدة راح يصير عندك 80,000. تمام يا ولد. فاني دخلتهن كلهن، والمجموع عندنا الفرص هاي جدا قوية صراحة، فانت بكيفك اذا تدخلها وياي او اذا تدخلها سولو مثل ما قلت لك. اول شي راح اخليكم رابط قناتي بالتليجرام، وعندنا الفرص راح ننشرها هناك اول باول، وان شاء الله اول ما يبدن الاحداث 10 راح انشر على قناتي بالتليجرام اللي تعدي واللي ما تعدي. تمام، وان شاء الله هن كلهن معديات على خير. فيا ولد قبل لا ننهي الفيديو لا تنسى تخلين like واشتراك ورابط ال promo code او رابط التسجيل داخل المنصة للعراق ولجميع دول العالم راح يكون بالتليجرام. مع السلامة.